مرحبا بكم أعزائي. في هذا الفيديو سوف نكمل حياكة الأقدام. هذا هو الباترون، وهو باترون لنصف القدم، وهنا النصف الثاني. نبدأ أولا بإنشاء 18 غرزة. نقسمهم الآن إلى 3 إبر، في كل إبرة 6 غرز. نبدأ الآن بحياكة سطر غرز أمام. السطر الثاني الآن نقوم بالزيادة بعد كل غرزة أمام إضافة غرزة، زيادة 18 غرزة، يصبح لدينا العدد 36 غرزة. انتهينا من السطر الثاني. الآن نكمل حياكة 10 أسطر، يصبح لدينا 12 سطر. وصلنا الآن إلى سطر الاختصار. نبدأ من بداية السطر. هنا طبعا طرف الخيط السفلي يدل على بداية السطر. نبدأ باختصار غرزتين في غرزة واحدة، ونكمل 10 غرز أمام. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. الآن أيضا اختصار من الجهة الثانية، غرزتين في غرزة واحدة. بهذا الشكل. الآن نكمل باقي السطر 22 غرزة حياكة غرز أمام. نبدأ الآن السطر الثاني. هنا من بداية الخيط اختصار غرزتين في غرزة واحدة،
الآن 8 غرز أمام. 1 2 3 4 5 6 7 8 ومن ثم اختصار غرزتين في غرزة واحدة. بهذا الشكل. لدينا هنا اختصار 8 غرز اختصار، ونكمل باقي السطر 22 غرزة. نبدأ الآن السطر الثالث. لدينا هنا اختصار غرزتين في غرزة واحدة 6 غرز، أيضا اختصار غرزتين في غرزة واحدة من الجهة الثانية. نبدأ بالاختصار. الآن 6 غرز أمام. 1 2 3 4 5 6. الآن اختصار من الجهة الثانية. يبقى لدينا 22 غرزة محيط القدم. وصلنا إلى السطر السادس عشر. نبدأ باختصار غرزتين في غرزة واحدة، ومن ثم 4 غرز أمام واختصار ثاني من الجهة الثانية. نكمل بعد ذلك محيط القدم 22 غرزة. السطر السابع عشر. اختصار غرزتين في غرزة واحدة، غرزتين أمام ومن ثم اختصار أيضا من الجهة الثانية، ونكمل محيط القدم أيضا 22 غرزة. السطر الثامن عشر. بقي لدينا اختصارين. هنا الاختصار الأول، الاختصار الثاني من الجهة المقابلة. نكمل باقي السطر 22 غرزة. السطر التاسع عشر. اختصار آخر غرزتين في غرزة واحدة. يصبح لدينا هنا العدد 23 غرزة. نكمل هنا 22 غرزة. نوزع الغرز بالتساوي على 3 إبر بهذا الشكل، ونكمل الحياكة 21 سطر باتجاه الأعلى. هنا نكون قد انتهينا من حياكة القدم. ننتقل الآن إلى الحشو. بعد أن حشونا القدم نغلق الدائرة هنا بواسطة إبرة الخياطة. الآن نجمع القدمين مع بعضهما على 4 إبر. نقسم الغرز بهذا الشكل. هذا هو المحيط. لدينا هنا 14 غرزة في الأمام. طبعا تتم الزيادة بين كل غرزة وغرزة، تتم زيادة غرزة. لدينا هنا على الجانبين 10 غرز من كل طرف، تتم زيادة غرزة بعد كل غرزتين أمام. في الخلف لدينا 12 غرزة، أيضا نقوم بالزيادة كل غرزتين أمام إضافة غرزة. نبدأ الآن بداية السطر من الأمام عند أسفل البطن.
غرزة أمام، إضافة غرزة من هنا بهذا الشكل، تكرار غرزة أمام، إضافة غرزة ثانية، غرزة أمام، أيضا إضافة غرزة، غرزة أمام. بهذا الشكل ننهي باقي الغرز الموجودة على هذه الإبرة. يصبح العدد لدينا الآن من الأمام 27 غرزة. نكمل الآن الجوانب والخلف، كل غرزتين نضيف غرزة ليصبح العدد من الخلف 51 غرزة. الآن هنا أنهينا 21 سطر. نبدأ الآن باختصار الغرز، كل غرزتين نختصر غرزتين في غرزة واحدة. طبعا العدد الكامل لمحيط الجسم يكون 78 غرزة، ينتهي ب57 غرزة بعد الاختصار. نبدأ السطر باختصار غرزتين في غرزة واحدة. الآن غرزتين أمام، نكرر أيضا اختصار غرزتين ومن ثم غرزتين أمام، ونكمل محيط الجسم كامل بهذه الطريقة. المحيط الآن بعد الاختصار 57 غرزة، نكمل باتجاه الأعلى 5 أسطر. نبدأ الآن بالاختصار ولكن بالجهة المعاكسة. في الاختصار السابق كنا نختصر كل غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليمين. الآن سوف نختصر كل غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليسار بهذا الشكل. الآن غرزتين أمام، أيضا نكمل اختصار غرزتين في غرزة واحدة، غرزتين أمام، الآن لدينا هنا 43 غرزة، نكمل باتجاه الأعلى 9 أسطر. الآن سطر اختصار أيضا بالاتجاه المعاكس. في السطر السابق كان الاختصار باتجاه اليسار، الآن اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليمين بهذا الشكل. أيضا نكمل غرزتين أمام، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، غرزتين أمام، أيضا تكرار اختصار.
بقي لدينا الآن هنا 32 غرزة. نكمل أيضا 5 أسطر غرز أمام باتجاه الأعلى. هنا وصلنا إلى نهاية الجسم، انتهينا من حشو الجسم كاملا، ونقوم الآن بإغلاق الرقبة بواسطة إبرة الكروشيه. هنا انتهينا من إغلاق الرقبة وحشو الجسم بشكل جيد. نثبت الآن الرأس والأيدي. انتهينا من حياكة الدب الآن. سوف نكمل في الجزء القادم حياكة الملابس. أشكركم أعزائي على المتابعة. إلى اللقاء.